السودان بشكل عام عبارة عن سهل رسوبي منبسط ينحدر قليلا من الشرق والغرب نحو الوسط، وينحدر السهل بأكمله من الجنوب نحو الشمال، ويشقه نهر النيل وروافد أخرى. اكتسب السودان تباينا في غطاء الأرض نسبة للتباين في المناخ وتباين كميات الأمطار وتوزيعها وتنوع التربة، مما أدى إلى تباين غطاء الأرض نتيجة لذلك. ومن أجل تنمية مستدامة وتخطيط استراتيجي مبني على دراسات ومعلومات حقيقية على الأرض، كان لا بد من عمل مسح للغطاء النباتي للسودان. فعلى مر التاريخ تمت العديد من المسوحات لغطاء الأرض. هذه المحاولات بدأت منذ العام 1898 ميلادية مع دخول المستعمر، فقد كان من أولوياته معرفة الموارد الغابية، حيث قام بعمل مسح لغطاء الموارد الغابية في السودان، ومن ثم صدرت أولى القوانين وأسست إدارة للغابات. ومنذ ذلك الوقت تتابعت المحاولات على مر العقود، بعضها كان كليا وغطى جميع مناطق السودان، وآخر جزئي، حيث استخدمت الوسائل البدائية من دواب وخلافه، والبعض الآخر استخدمت فيه التقنيات الحديثة. إلى أن جاءت نتائج مسح غطاء الأرض الأفريقي في عام 2000، والتي أعطت صورة كاملة لحالة الغابات وغطاء الأرض في السودان، وذلك باستخدام صور الإقمار الصناعية وخلافه من التقنيات المتطورة. ويعد السودان من أكثر الدول التي تعاني من التدهور البيئي، والتي ينجلي أثرها في زحف الأحزمة النباتية جنوبا، وبذلك تتوسع المساحات الصحراوية. كما أن الأنشطة السكانية ونمط الحياة أثر بصورة ملموسة على شكل غطاء الأرض، ولذلك كان من الضروري عمل خارطة لغطاء الأرض تكون مرجعية لخطط وسياسات الأجهزة المختصة في الدولة. In terms of land cover, what do we mean? Well, land cover is the observed biophysical cover of the Earth's surface. It is without doubt one of the most important elements for the description of the study of the environment. فخارطة غطاء الأرض من أسهل وأكثر الوسائل فعالية في اكتشاف تفاعل البشر مع الأرض والبيئة الطبيعية من حولهم. فمن خلال هذه الخارطة يتم عكس كيفية تأثير البشر على البيئة، ولا بد من عمل مثل هذه القياسات بصورة مستمرة للوصول لمخرجات مفيدة. Many of us think of land in terms of land use, and we characterize in FAO and internationally land use as the arrangements, the activities and inputs people undertake in a certain land cover type to produce or maintain it. So one can conceptualize the difference. Land use deals with the inputs to land, the arrangements, how land is held by people, the inputs, the fertilizer, the labor, the mechanization, the way that they manage the land. With land cover, we are observing the result of that management practice. It's important for us to look at how people manage land and to look at the implications and results of those management practices. هنالك العديد من المبادرات الشبيهة حول العالم تقوم بها الفاو لمساعدة الدول في تنسيق عملية إعداد المعلومات المتعلقة بغطاء الأرض،
وذلك في مختلف الأراضي والأنظمة البيئية. فالفاو تقوم حاليا بمسح الغطاء النباتي في كل من حوض نهر الميكونغ ومنطقة القوقاز وعبر جبال الهيمالايا. أما على الصعيد الإقليمي وتحديدا في كينيا والدول المجاورة، فقد تم اكتمال المسح وتقييم التغيير في المناطق الزراعية والغابات والمناطق الحضرية. وتتطلع الفاو حاليا إلى مستقبل التعاون مع السودان في إنتاج وقياس طبيعة غطاء الأرض والتحول فيه، والذي ظهرت نتائجه الآن. Sudan Integrated Food Security Information for Action is a global initiative which we try to put it into Sudan with the major objective of strengthening the government capacity in data generation, analysis and dissemination, and also in some cases to the utilization of it. CIPSIA tries to strengthen the government's information generation capacity by dissecting the outputs into 8. Out of those 8 outputs, one of the major outputs that CIPSIA tried to achieve is a natural resource management information system. Within the natural resource management information system, the land cover update takes the largest share within that component. يعمل المشروع مع مجموعة من المؤسسات لتحقيق أهدافه، وهي وزارة الزراعة باعتبارها الجهة المكلفة للتنسيق لنظام معلومات الأمن الغذائي، وهيئة الاستشعار عن بعد، والهيئة القومية للغابات بصفتهما الجهات المكلفة بالتنفيذ التقني لتحديث غطاء الأرض للسودان، وكل ذلك بدعم من الاتحاد الأوروبي. وتمشيا مع أهداف المشروع، فإن الهدف الأساسي لتحديث خارطة غطاء الأرض هو بناء القدرات، والذي يشمل البناء المؤسسي وتنمية القدرات البشرية. فمبدأ تنفيذ المشروع في سيفسيا يرتكز على البناء على ما هو قائم وموجود، وبالتالي يرتكز على العمل مع المؤسسات آنفة الذكر والمكلفة بتحقيق مخرجاته المختلفة. تظل المعلومات هي الأساس حقيقة لإحداث التنمية في كل البلاد، ومعلومات الغطاء النباتي من المعلومات الهامة خاصة في ظل المتغيرات التي حدثت على مر التاريخ في استخدام الأراضي وفي النمط الحياتي للمواطنين في المناطق الريفية. ولذلك بذل مشروع معلومات الأمن الغذائي المتكامل دعم القرار جهدا كبيرا في إعداد خريطة الغطاء النباتي، متعاونا في ذلك مع المنظمات الإقليمية والدولية، ومتعاونا مع المؤسسات المحلية كجامعة الخرطوم مركز الاستشعار عن بعد والمراكز الأخرى والإرصاد الجوي وخلافها من كل المؤسسات التي لها علاقة بهذا الموضوع لإعداد هذه الخريطة وتحديثها حتى يتم الاستفادة منها بالنظر إلى المتغيرات والاستفادة من ذلك في التخطيط المستقبلي لمستقبل التنمية الزراعية واستخدامات الموارد في السودان. الرغبات حقيقة في المشروع بتاع غطاء الأرض الأفريقي والذي تبعه غطاء الأرض في السودان حقيقة دور رئيسي. فيما يتعلق بغطاء الأرض الأفريقي كانت الغابات هي نقطة الارتكاز الرئيسة لذلك المشروع. والآن بعد أن جاءت عملية تحديث لغطاء الأرض في السودان، الغابات أيضا كانت نقطة ارتكاز مشاركة في هذا المجال، فهي قامت بعملية التنسيق بين الجهات الفنية المختصة
سواء على مستوى الاستشعار عن بعد أو الأمن الغذائي في وزارة الزراعة أو عملها مع الهيئة القومية للغابات أو أمانة المشروع نفسه، فكان ده دور رئيسي قامت به الغابات. الكادر الموجود بالهيئة هو متنوع التخصصات، لكن بتربط المعرفة بتفسير المعطيات الفضائية كلها. فكانت المجهودات أثمرت في إنه الهيئة يعني تتيح إمكاناتها لتنفيذ هذا المشروع. وحقيقة نحن فخورين بأنه يعني كنا من الجهات المتميزة الممكن يعني أو وجدت ثقة الفاو ووزارة الزراعة برضو في أنه ننفذ المشروع. فالهيئة أعدت للمشروع إعداد جيد، وفرت الكادر المتميز، في نفس الوقت كانت عندها برضو بنية جيدة، لكن بمساعدة الفاو يعني أصبحت في ترقية وكفاءة في المعامل بما وفرته الفاو طبعا من أجهزة ومعينات عمل. والهيئة دعمت هذا كما ذكرت بالإصطاف بالأدوات المعينة أو الداتا المعينة الأنسيلري داتا عشان يتحقق هذا العمل. تتكون عملية تحديث غطاء الأرض من مجموعة من الخطوات تبدأ بما يسمى بعملية التفسير أو الانتربريتيشن، حيث تم تدريب 15 مشاركا من جهات مختلفة تضم هيئة الاستشعار عن بعد، وبمشاركة عدة جهات منها الهيئة القومية للغابات ووزارة الزراعة ومفوضية العون الإنساني، حيث تم تدريبهم على مجموعة من البرامج التي تساعد في تفسير الصور الفضائية. My name is Daniela Mattina and I follow the Vancouver project in Khartoum, and mainly I follow the photo interpretation activity and the supervision of the interpretation work in the Remote Sensing Authority from University of Khartoum, and it was a group of 15 people from different departments, I think from forestry, agricultural and from Remote Sensing Authority, that they followed training on the Vancouver interpretation and analysis in Khartoum with the Remote Sensing Center, Authority Center. And so after the training they started the activity of mapping. في هذا المشروع وصلنا لمرحلة أفضل، واللي هي استخدام ماتكات مابينج ديفايس الجيج أناليسيس تول، وهو سوفت وير بيساعدنا في أنه نعمل كودينج للبوليجونز، والبوليجونز أساسا بتكون معمولة من ديفينيان، هو سوفت وير ثاني بيعمل سيجمنتيشن للصورة يحول مضلعات، بدل ما كان زمان نحن بنعمل مانيوال ديجيتايزيشن على السكرين عشان نعمل مضلعات. فالشغل كان مفيد يعني، وكان موضوع السيجمنتيشن الديجيتال او اوتوماتيك سيجمنتيشن للصورة كان مفيد كثير، وسهل العمل بتاع تفسير الصور، لأنه السوفت وير بيقوم يقسم لك الصورة حسب انعكاس الأشعة وحسب الديجيتال نمبرز الموجودة في الصورة. فكان مشروع مفيد بالنسبة لنا نحن بالذات تعلم السوفت وير الجديد الديفينيان والماتكات، أفادنا كثير في موضوع إنتاج خرائط الغابات أو أي فيجيتيشن أو أي لاند كونه انه نحن نكون في ضمن فريق، واتمنى انه يستمر على اساس انه الناس يعني تستفيد من المعلومات من بعض. في نفس الوقت الحاجه بدل كل جهه تكون شغاله في حاجتها براها، كل الجهات تكون شغاله في الحاجه نفسها،
وتتداول بيناتها عشان الناس يعني بدل كل زول الناس تكون ماشيه بالتوازي، بدل كل ما زول شغال في اتجاه براو. فهي استفادة يعني الاستفادة كبيرة جدا من حتى من الجهات يعني من الجهات يعني من ناس وزارة الزراعة من القارات كده استفدنا منه واستعنا بهم حتى في التفسير وكده. يعني برغم اننا احنا يعني الحمد لله يعني في التفسير ما عندنا مشكلة، لكن يعني كان بالنسبة لنا تجويد للتفسير. يعني عمل تيم ويرك بيفيدنا في انه كل انسان متخصص في حته ما. البرسيجن فارمنج انها هي مجموعه انظمه، كل قطاع معين بيدخل الداتا بتاعته في الحته المعينه على اساس انه في النهايه تكون عباره عن سيركل، انه كل جزئيه معينه تدخل في السيستم المعين، وفي النهايه انه مجموعه من الانبوتس تدينا اوتبوت واضح. يعني العمل اللي تم ده عمل ما سهل، والفائدة منه حتكون كبيرة إن شاء الله لو تم استخدامه يعني المنظومة الجماعية. يعني شغل حيكون المفروض يكون شغل جماعي، يعني الاحتكارية في المجال ده بالذات ما حيكون منها فائدة كبيرة. يلي هذه العملية عملية التحقق الحقلي أو ما يسمى بالفيلد فيريفيكيشن، بحيث تقوم هذه الفرق بزيارات ميدانية لبعض النقاط التي تم تفسيرها من قبل الفريق الأول ومن خلال الصور الفضائية، حيث تم إرسال مجموعة من الفرق مكونة من 15 مشاركا للولايات المختلفة للقيام بالعمل الحقلي. شاركنا مع ناس الهيئة العامة للغابات وهيئة الاستشعار الأموات. وزارة الزراعة أيضا كانت مشاركة في العملية بتاعت الفيديو. نحن وقتنا ولاية خرطوم بالإضافة لولاية نهر النيل. العملية بتاعت العمل الحقلي بيتم كالآتي: بنعمل داونلود للبوينت بتاعتنا اللي هي البوينت موجودة في الجهاز، فأنا بنقلها من الجهاز للجهاز بتاع الGPS على أساس إن أنا أقدر أتبع الملفات بتاعتي. فكانت في عندنا نقاط في ولاية الخرطوم، بدأنا من ولاية الخرطوم وانتهينا بنهر النيل. بتوزن النقطة بتاعتك بتاع الجهاز بتاع الGPS، النقطة المحددة اللي أنت بتمشي تصلها، وبتحدد اتجاهها وين. الGPS بتتبعه لحد ما تصل على النقطة المعينة. طيب بعد ما وصلنا للنقطة المعينة احنا بنقوم بعدين الخطوة الأولى بنعملها بننزل في الأرض، بنشوف الغطاء النواتي الموجود شنو، بنفحصه، بنسجل في استمارة فورمة مرفقة فيها كل المعلومات عن الغطاء النواتي الموجود، بالإضافة للمعالم البارزة إن كان شجرة أو شجيرات على حسب التصنيف الموجود في الاستمارة. بعد ما نتفق على نحن كتيم ورك، التيم ورك طبعا بتكون من فرد من الغابات وفرد من الهيئة بتاعت الاستشعار الأموات وفرد من وزارة الزراعة، على أساس إنه أي واحد يغطي الجانب اللي بيكون مخفي للجانب الآخر، فبنوصف الغطاء النواتي الموجود أيا كان نوعه، بنسجل في الفورمة. بنكمل العملية دي بعملية بتاعت صور فوتوغرافية بواسطة الكاميرا تكون مصاحبة معاها، بتاخد صور ل4 اتجاهات مختلفة. الصور ده عندها مواصفات معينة على أساس إنه يكون تلت في السماء والتلتين في الأنكار تحت، على أساس إنك تقدر تاخد البعد بتاعك على بعد 5 أمتار، تقدر الزول بيشوف الصورة يقدر يعرف الحاصل في شنو. بناخد الصور بنحفظها وبننزل الفورمة وبنسلمها للهيئة بتاعت الاستشعار الأموات على أساس إنها تقوم بعد تعمل العملية بتاعت الداتا انتري للفورمات والصور وبتربطها مع بعض البرامج والسيستم الموجود. ويتبع ذلك مجموعة من المعالجات التي تمت في روما بهدف إخراج المنتج النهائي في شكل قاعدة بيانات وأطلس ليتم توزيعه فيما بعد. My name is Luigi Simeone and I work here in FAO taking care of GIS data and with special focus on cartography. So actually my role here is to
get all the land cover database and have it all assembled together and fit into a beautiful, good-looking and meaningful map. And actually our scope here is to produce information by making use of map, information on land cover. I'm Louise. I'm a graphic designer for John Layton's division, and I'm working on this project for Sudan. We're following all the projects, the printed projects that will be written about a few projects, which would be the atlas, land cover separated by state, one poster per province, per state, one national poster, maybe the skin. Yeah. إن خارطة غطاء الأرض ذات فائدة عظيمة للباحثين في شتى المجالات، ويمكن أن تعتمد عليها العديد من الدراسات المتعلقة بالبيئة وخلافه. We are not only producing a map, which may not be that of use, but we are producing a database in which many researches and also many activities can be used for policy purposes. So one of the uses of the database which we managed to support was the data that was used for wood fuels integrated supply demand overview mapping, a wisdom analysis which was done in Darfur, and then currently we are stretching it to other 12 states. Wisdom methodology, and wisdom stands for wood fuels integrated supply demand overview mapping. The wisdom methodology was developed by FAO in the framework of the forestry department and for the estimation and the analysis of supply wood fuel balance in a territorial context. Wisdom is a GIS-based analysis, and it is made through the implementation of several phases. Wisdom allowed to carry out a diagnostic of the situation, and it is important for the definition of the priority area of intervention. Through Wisdom, we can assess the location where the situation may be dramatic from an environmental impact perspective, where the demand is so high, much higher than the supply potential, that the land cover update, as it is a big venture, it required basically a participation of various stakeholders as well. So I think we should use this opportunity to acknowledge the support that we got from various UN agencies, including the UNDP CRMA, the Crisis Recovery Mapping Analysis Unit, which really contributed a lot in terms of providing all the necessary logistic support for this initiative. We have also the GMFS, the Global Monitoring on Food Security. They have provided or shared with us the high-resolution satellite imagery in Kordofan, which is their operational area. We are also grateful with EFA, the same kinds of access to their high-resolution imagery was done in the area of Kordofan. We are also extremely grateful to UNDPKO, which is the Department of Peacekeeping Mission, which they also allowed us to use high-resolution satellite imagery in Darfur. The other support that we get is from the UNDPKO or UNMIS, who gave us not only the access to their satellite imagery, but also they gave us human resources and also provided some logistical support when we try to implement the land cover update. We are very happy to support the government of Sudan
in partnership with FAO to develop these systems. And we appreciate the work that's been done so far with our partners on this. It's now time to go a step beyond, where there is adequate funding and adequate capacity in place for this to be sustainable and provide adequate information for future policies. Our partners in the development of the land cover mapping system, the Remote Sensing Authority, the National Forest Corporation, and the Ministry of Agriculture, are proving that we can establish a good natural resources and monitoring system in Sudan that can provide useful information for policy and action. It is now time for this to ensure that the system in place is sustained and there are adequate resources to maintain it, and as well as about time for other partners to get involved in this approach. المشروع الآن هو ربط بين جهات مسؤولة من الأمن الغذائي وجهات فنية أخرى في الاستشعار عن بعد وخلافه، وده بيان بالعمل إلى أن قضايا الغابات لا تنفصل من القضايا الكلية الأخرى. حقيقة بحضور يعني متكرر وبسبورت يعني بأشكال مختلفة. حقيقة نحن لا يسعنا إلا أن نشكر الجميع ونشكر الانتربرتر يعني حقيقة لما يعني قدموه وكل من ساهم في هذا المشروع. حقيقة ما كان لهذا المشروع أن ينجح هذا النجاح المتميز إلا تعاون المؤسسات الحكومية المشاركة، وعلى رأسها وزارة الزراعة، الأمانة الفنية، والهيئة القومية للغابات، هاك اللي هي مفوضية الشؤون الإنسانية، وهيئة الاستشعار عن بعد. حقيقة هذه المجموعات كانت متجانسة، ونشكر لهم أنهم يعني فرقوا منسوبيهم بالذات الغابات وهاك لهذا العمل الكبير، ونحمد الله ونشكره أننا جميعا تعاوننا وتم هذا الإنجاز الضخم للسودان، ونسأل الله أن يفيد البلاد والعباد. Finally, I would like to really thank so many people, including Sadiq, who has been really instrumental in coordinating all these initiatives. I mean, without whom it would have been very, very difficult, if not impossible, to implement the land cover update in country. And of course, we will not neglect the contribution of John Latham, who persistently, that's from the Natural Resource and Environment Land and Water Division, without whom also, I mean, whose persistence follow-up of the overall activity and coordination of this activity in a very meticulous manner has helped a lot to make these things happen. And again, without whom things would have been very, very difficult, and his technical meticulousness has helped a lot. I'd like to close by thanking the excellent collaboration of the Government of Sudan across all ministries and institutes involved in this program, led ably through the Office of the Deputy Minister, Dr. Jamie, implemented through the SIFSIA project, led by the charismatic Alemu Asfaw and Sadiq El Amin, the able support of the Remote Sensing Authority, led by Dr. Amna, and the support constantly of Sarah in the whole process. The team has collectively catalyzed and reinforced the strong institutional network within Sudan
and has maintained a very successful project for land cover mapping. My congratulations to all of you, and I look forward to collaborating with you in the future on the Land Cover Change Initiative and its application for natural resources.